هيدا المشروع حيضله as long as we live. امتى بلش؟ بكم سنة بلش؟ من 4 سنين بلش زيارة بال 2014. نعم. أنا اسمي رني، أنا إنسانة مثل كل هالناس. حتى كنت بدي أتعلم رقص ما خلتني الماما. هذا كان حلم. رني، الجمال روح مش جسم، كلنا أجسامنا رايحة بس بيبقى الروح. شو بتنصحي هلا حدا عم يدرس سينما وعم بحب التمثيل وبحب السينما والتمثيل أهم شيء بالحياة. أنت عراس الممثلين بهالبلد، أنت واقفة على القمة فوق، وأنت تاريخ مسرح ما بيتكرر، أنت اللي اشتغلتيه بالمسرح ما حدا فيه يكرر. بس مثل ما بيقول جبران، وأنين الناي يبقى بعد أن يفنى الوجود. أنت موسيقى ناي مستمرة على طول يا روني. خليلي. Votre travail, Denise Lunière, est distingué et unique. Voilà. Donc, we hope to see you more often. Thank you.